أن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد صفوة الله من عباده المخلصين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله ودوام طاعته والإخلاص في عبادته. قال سبحانه: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها السعداء بالعيد، هنيئا لكم عيدكم المزدهي بالبركات المزدان بالمنح والأعطيات. نسأل الله أن يعيده علينا وعلى قيادتنا الرشيدة بالخيرات، وأن يديم على وطننا المسرات وعلى مجتمعنا الود والمبرات. ونحمده سبحانه على كريم فضله، ونعبده مخلصين لوجهه، كما أمر بذلك الأولين والآخرين في قوله: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، إن الإخلاص قيمة إيمانية ووطنية كبرى نحتفي بها في عيدنا في أجواء نسائم الحج الذي هو في جوهره قصد وإخلاص. والإخلاص يعني خلوص النية ونقاء العمل، كما ينقى الذهب من الشوائب ويصفى الماء من الرواسب. وأعظم أوجه الإخلاص لله. تلكم القيمة القلبية العميقة التي هي أساس العبادة وسر التقرب ومفتاح القبول. إذا سرت في الأعمال أحيتها، وإذا خالطت الأقوال زكتها، وإذا صاحبت النيات رفعتها. فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. فالإخلاص هو العهد بين العبد وربه، شعار المتمسك به: إلهي أنت مقصودي فهب لي قبولا يورث الرضوان عني. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المخلصون، إن الإخلاص هو لب العبادات وجوهر القيم، ومنه تنبع مكارم الأخلاق وجميل الشيم، وهو الحارس الأمين للحقوق والواجبات. فلا عجب أن تكون من أعلى وجوه الإخلاص منزلا وأرفعها مكانا الإخلاص للوطن. فمن أخلص في حبه لوطنه لم يتوان في خدمته، وحافظ على طيب سمعته، والتزم بقوانينه، وتمسك بتقاليده وعاداته، واعتز بإرثه، وافتخر بتراثه، واجتهد في عمله من أجله، ونشر الخير في أرجائه، وبذل كل غال ونفيس لرفعته، ودافع عن ترابه، وصان مكتسباته، واجتهد في الدعاء له في سره وعلانيته: رب اجعل هذا البلد آمنا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد. أيها المحتفون بالعيد، إن من أعظم صور الإخلاص إخلاص المرء لأسرته ومجتمعه، فتراه الابن البار بأبويه، الواصل لأرحامه وأقاربه، المحسن إلى زوجته وأولاده، يتحمل مسؤوليته تجاههم وينفق بكرم وسخاء عليهم، متمثلا قول نبيه صلى الله عليه وسلم: إن المسلم إذا أنفق على أهله نفقة وهو يحتسبها كانت له صدقة. فإذا أخلص كل منا في أسرته امتد أثر ذلك إلى نسيج المجتمع بأسره، فيكون مجتمعنا كالجسد الواحد متعاونا متراحما، تراه أفراده يتواصلون في عيدهم ويتزاورون، ولمعاني المودة والألفة ينشرون، وللفرح والسرور يبثون في أهلهم وأقاربهم وبين جيرانهم وأصدقائهم. ألا فلنجعل من عيدنا عيد إخلاص للمجتمع، وإخلاص في حب هذا الوطن الذي سطر النجاحات المبهرات، وأقام المجد على دعائم راسخات، وزرع الخيرات تلو الخيرات، فأثمرت أشجاره الوارفات، ولنعش معاني الإخلاص بكل تجلياته. فهو في العبادة توفيق وقبول، وفي الوطن ولاء ووفاء، وفي الأسرة مودة وإكرام، وفي العلم تألق وتفوق، وفي العمل إتقان ونجاح، وفي التعليم والتربية رحمة وعزيمة، وفي العطاء أثر مستدام. فرب درهم سبق بالإخلاص 1000 درهم، ورب عمل قليل في إخلاص خير من عمل كثير دون إخلاص. أسأل الله تعالى أن يرزقنا صدق النية وإخلاص العمل، وأن يديم على وطننا الأمن والازدهار، وعلى مجتمعنا الاتحاد والاستقرار. هذا، وصلوا وسلموا على سيدنا ونبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونوابه وولي عهده الأمين والشيخ محمد بن راشد وولي عهده ونوابه وإخوانه حكام الإمارات وأولياء عهودهم لكل خير. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والقادة المؤسسين والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد والشيخ حمدان وشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحمتك، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك. عيدكم مبارك سعيد، وكل عام وأنتم بخير.